يعطيك صحيحتك يا بنتي كي درتي هذا الطبسي، والله غير فاجئتيني. وانا راني نقول كاينه حاجة راهي تخصني في هذا المولود. والله الله يسلمك يا بابا العزيز. خالتي انا قلت غدوه ان شاء الله الا كتب ربي نروحوا نزوروا سيدي عبد الرحمن شي الله به. ايه ندي بنتي غدوه نلبس الكاساكه تاعي الخوخيه ونزيد الفولار الفاروزي ونرمي الباليطه على روحي، وكي جو خارجين نمدو زيارة هكذاك كاش ما ينوب على بنتي ان شاء الله بكاش رويجل يا ربي. ان شاء الله ان شاء الله. خالتي بوعلم فكريني غدوه ندير لك تبيسي تاع الطمينه هكذا تصدقي على الوكيل. وسام بنيتي يهديك ربي يا وسام، دوك راه المولود وهذا وقت العشاء دوقاتك، حطي ديك الشمعة وروحي تاكلي. ما ناكل والو راني فرحانة ميمتي. هذا مولود نبي يفرح بينا في المكة والمدينة، صلوا عليه صلوا عليه صلى الله عليه وسلم. واش تاني؟ وقيلا هاد الجاتا قديمة عاصية عاصية حتى قريب ريبت لسناني. يسود سعدك يا بدر الدين. اسمع ما تبقاش تطلق فيه بالك هكذاك باش تحكمني بوقلاقه. كيفاش يا عجب ربي؟ الجاجة تلحس عليها صبعتي كنت تقول لي عاصية. ايه والله غير مليح. راك تشوف يا عزوز، راني نشوف، راك تشوف المصيبة اللي راني فيها. ايه بصح نستاهل على خاطر انا اللي درتها بيديا. ايه مال الشهية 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 هذه هي. تاخو انا نقول لك والله غير طيبة وجات بنينه كي العسل. الله يبارك فيك. الله يرحم اللي ريشها واللي طيبها. واه انت ثاني بعدا يا عزوز ما قلتش كلمة دونية. كيفاش ما قلتش كلمة دونية؟ انا على البلاد وذنيا راهم في مكاتبي، وعلى واليد اللي شراتها وجرات وراها وذبحتها، علاش هذيك ما يجيبش عليها المداح؟ ايه والله غير مليح هذيك. هذا اللي قال لك شقايا الشاقي وكلها يا المستراح. هيا كل انت كل. ما عندكم لا برنامج تاع سيدنا مولود لا والو. ايه والله غير مليح. هذا وقيلا راه يتخيل لي وقيلا راك حاب تقعد مع النساء يا بدر الدين. هذا واش راه يقول لي مخي. سمع على بالك كي تقعد مع النساء ينوضوا لك شلاغم تاع القط. انا جاب لي ربي راهي تخصك شوية بوقاله مع هذا الغفاله. انا لو كان تاخذ رايي يا خويا بدر الدين، لو كان تروح دير دوك الحنة في دوك اليدين وغدوه تجي تقعد عندي في القهوة واللي يدخل ورينا كفوفك. هي بدات يا عزوز. واش نقول لك يا عزوز، الله يرحم هذيك الفيمه تشكيك نتاعك. هيا كل انت كل. ناكل. لا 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 نقول لك الصح الصح يا ميمتي، الدجاجة جات تذوب في الفم ولا على هذيك الرشته. الله الله عليك ما تتشبعش. عيتني الرشته تشد اليد. ايه واش تحبي؟ واحد في هاد الدار ما قال نروح نعاون ديك المغبونه المسكينة. هذا اللي قال لك الهضرة عليا والمعنى على جارتي. ايه قالوها ناس زمان. بصح نقول لك يا مريومه، انا ما نحمل الدل والعز هو اللي رباني. ايه بابا روح للزنقه لا مسخرة. روح وليدي روح ربي معك. تعتب باب الدار يا سامي نندب لك حناكك. وشنو هذا يا مخلوقه؟ قولها هذا واش راكي تشوفي فيه انت؟ هاو رويجل ولا عندك مازال صغير؟ بوه يا سيدي واش معلم من شريناهم. على بالك المولود يجي حلو كي تتجمع كاع العائلة على الميده. لا لا في هذه والله غير عجبتيني. سمع عندك الصح نقول لك الصح. كي نكونوا هكذا مجمولين على ربي والنبي والله ما كاش حلوة من هذه. مالا انت غير قعد وكل واسكت. هيا كل. يما كيفاش ديري لي الحنة؟ دوك يا بنتي دير لك الحنة اللي تحبيها. بوه ديرها لك خالتي بوعلام هي الكبيرة تاع الدار. مولود. مولود يا مولود، مولود النبي، لالا آمنة ولدت الصبي، هذا مولود النبي يجعله مبارك، يجعله مبارك. صحيتي لالا حليمة كي عمرتي دارك، كي عمرتي دارك. يا عمري على الحنة تاع بنتي وسام، ها سنة نربطها لبنتي. ايه بصحتك يا وسام. صحة خالتي. يا ماما، ها الله يسلمك يا ماماتي. ها دوك نشعل بنتي نواله، هاي شعلتها وليك. ها هيا عيشك ديري لي دويره صغيرة. ندير لك دويره. استنى، ها بصحتك وكيما تحبي. وانا ما ديريليش، انا نحبها ملي كنت صغيرة. ندير لك كيفاش هذا ما ندير لك، الحنة كاينه وما نديرلكش. جيبي يدك، جيبي تشوفي. ها طلسي طلسي مليح، نبغيها تبان 10 كيلومتر. جيبي هكذا طلسي مليح، هاني طلس. ها خالتي بوعلام ديرنا شوية بوقالات. اي صح، ايه البوقاله كيما تحب انتي ساره العزيزة. هيا شكون اللي راح تنوي الاولى؟ انا الاولى، هاني عقدت، سنايني برك ننوي. ها خلاص راني نويت. همالا اسمعوا مليح، نحبس منقوش مربي على الفشوش، صح ما يحملش الهانه. ايه صبر يا خاطري حتى يفرج مولانا ان شاء الله. ان شاء الله امين. على بالك خالتي بوعلام هذه نويتها على بنتي ساره. يا ساره دير بوقاله شحال شابه، باين هاد العام يجي نصيبك ان شاء الله ويديك علينا. يا يما العزيزة شوفي شحال حشمت، شكفه ولات حمراء. هيا خلاص تحشم خلوها وقتها، راهي عروسه. اسمحوا لي راح نجيب لكم الكازوز. روحي بنتي، روحي سجي. يا يما على بنتنا العزيزة. بوه شيانات ولد كل مطرق. اوه شيانات بنتنا كلش فيها مقدود. الله حنا عندنا السمانه للبقر. ما واش عطيني 10 دورو نشري بها محارق. بو عليا منين جاتني انا 10 دورو؟ روح شوف باباك يمدلك، روح روح. ما ديريليش انا بوقاله. البوقاله عليا، هي مالا الهواريه، حكمي هذيك عقديها ونوي. هيا صحيت يا سامي هكذاك، والله تفسدي المفتاح يا سامي نتفاهمش معاك. يعطيك هي اللي تكويك. امين، هادي نويتها على قاده. عزوز اهلا بك. اهلا، راك بخير. هذا راه مولود يا خويا عزوز، ولابد تتسامحوا. على كل حال المرة اللي فاتت ما يخفالكش يا خويا الجمعي بلي راني نسالو مال كثير، راه قريب تلحق 50 دينار. يا عجبه 50 دينار؟ لا يا قادة، التصرف نتاعك ماهوش معقول. هي اللي تصرف شوية على روحك، لان 50 دينار بالنسبة للسي عزوز دير في بالك بلي يقدر يشري بها قهوة واحدة اخرى ثاني. نعم معلوم معلوم، ولكن السي جمعي دير في بالك بلي مازال ما جاتنا الشهرية. محال، هذا الشيء محال. والنقابه ما راهيش مستكلفه بالخدامين. كيفاش راكم تشريو صابون الحجرة وزيت السانكو؟ ولا ما عندكمش coopérative؟ عندنا، ولكن coopérative وسوق الفلاح ما يبيعوش بالكريدي يا اخي العزيز. شكون اللي قال العكس؟ قدا واش قلت عزوز؟ ولا بد. بابا عطينا 20 دورو نشري بها محارق. كيفاش يماك تقول لها 10 دورو وانا تقول لي 20 دورو سامي؟ كيفاش عرفت؟ كيفاش عرفت؟ على بالي انت اللي ولدتني ولا انا اللي ولدتك؟ انا جبت النوالات، روح لعب بالنوالات، انا جبت بالزيادة. هاي واش حسبت لك انا وسام لعب بالنوالات؟ سامي مساء الخير عليكم. مساء الخير بنيتي. صحة مولودكم. الله يسلمك بنتي. يا بابا زقع على سامي، زقع عليه، راهو تقب لنا كامل الحيوط. سامي بركة ما تتقب في الحيوط. يا خويا الجمعي لو كان عطيت له 20 دورو كانوا الحيوط ما يتنتقبوش، من المستحيل. اروح اروح اروح. شوف يا وليدي، شوف انا جبت لك انا هديه صغيرة لك، يا هاك. يا محارق محارق. ايه وبرك هاد المفاتيح اللي تقبتنا كاع بهم الحيوط. يعطيك الصحة. هيا صحة، وعندك تقيس على اصحابك. ها في الحقيقة يكثر خيرك خويا عزوز، بصح يعني انا بالنسبة لي الطفل هكذا كي يولف لي المحارق يعني توليك شغل امانه في رقبتي، فهمت كيفاش؟ شفت الوقت اللي لحقنا ليه قاده المولود بالمحارق خو. واه واه، بنادم ماشي غير مد، بنادم يلقي زي روحه قدر المستطاع. طبعا طبعا طبعا. يا وسام بنتي نوري لك واحد الحاجة شابه. شتي هذا؟ شنو هذا؟ هذا اجاكس يغسلوا به المواعن. انا قلت لك زيدي لي النوالات، ما قلت لك جيبيني نغسل الماعن. مش راح تغسلي الماعن، هذا ماما اجاكس يدير النجوم اكثر من هذاك النوالات. يا سي نشوفوا هذا اللي راح يدير نجوم اكثر من النوالات. شوفي ها. هيا ديري. استناي. يا عمري شحال شباب. هذاك هو اخويا الجمعي، نظن باللي راه جهد الرواح. ربي يسهل يا عزوز خويا. ياك على بالك بنادم يبكر باش يفتح القهوة تاعو. ربي يقدرك وربي يعاونك. صحة مولودك اختي مريم. صحة مولودك خويا عزوز. هاك تشوف الدراري واش داروا فينا مع المولود هذا، الله غالب. دراري الله يبارك، دراري يا مولود، ربي يعاونك اختي. هيا بسلامة. وعليكم السلام. تربى عزوز. هيا بسلامة العزوز. واش مريم ما لعبتيش في صغرك جحتي في كبرك؟ لا لا، كنت نوري الوسام كيفاش اجاكس يدير نجوم اكثر من نوالات برك. والنجوم بالجاكس تاع المعان مريم. نحمص في الدقيق باش ندير طمينه. با واش صحة ولودك. يسلمك وليدي. خبي راسك سامي، خبي راسك. يا معشر النساء ما تخافوش، رانا قريب نغلفوهم. شوف سامي، نرمي عليهم هذه يتلهوا بها، بعدها نروح نربيهم من ننجلو ياك. علاش راك قاص بيا في المحارق با؟ هبط شحال يدير قادوس؟ 120,000. 120,000. عرفتها عرفتها، على حسب على حسب الترطيقه تاعو، على بالك على حسب الترطيقه تاعو باين باللي غالي واعر. هيا خف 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 خف. دمروهم طرطقوهم. خف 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 خف. باقي قادوس هو اسلحة الدمار الشامل تاع المولود. يابا هاك هاد الشيطانه شد بها يدك. الشيطان في المولود؟ يابا هادي لو كان ديرها عليك شي واحد ما ينساكش طايح ياخذوك. راك sûr؟ راني sûr با. شيطانه. شيطانه. مريم. صحة المولود تاعكم. صحة مولودكم. مريم اسمعوني مليح، نحسب حتى ثلاثة، لو كان ما تبعثوناش الطمينة تاع المولود رانا نشوطوكم بالشيطانة. طمينة يجي يديها، اللي حب الطمينة يجي يديها. بنتي وسام على بالك ما نقدروا لهمش، هما عندهم سلعة صحيحة. احنا تاني عندنا سلعة صحيحة، double bombe. شوفي الأولى تطرطق اللي ماشي تاع الصح، وال deuxième غير يخرج العدو تطرطق ما يفهموا فيها والو. صح بنتي. بلا تشوفي لا تدوك الشعرة ونوميها عليهم. ما تخافيش ما تخافيش. هيا اجري خالتي بوعلام. ماما زيدي عليهم، زيدي ماما. هكذاك خالتي بوعلام زيدي لهم. صفرة في وذنية. أنا حسبت شغل la tonalité فيهم على بالك. ديروا علينا les doubles bombes، ديروا علينا les doubles bombes. أيا خرجوا خرجوا لا راكم رجال. هيا pousse pousse pousse، ما تساكونتيش غادي نحل الباب. pousse pousse مريم. شكون؟ يا ربي شكون؟ جيت نقول لكم الصحة مولودكم. ولا يا قادة ولا، على بالك تعشينا الرشتة خلصت وخسرنا المعن وكلش ترفد. هاو جاتك الصامت تاع قادة، خلوني انا ندير عليه دوك نفرجكم فيه. خالتي بوعلام هاكي هذه البومبا طرطقيها عليه. خسارة عليكم والله الا خسارة، وما خليتولوش حقي. كيف حبيت نخلي لك حقك؟ انا اقول لك خلاص كلينا ما غادي كيما هكذاك. ها شوف شوفي شوف ايش راك غادي يحرقوني غادي. يلا يلا مليح حتى حتى تجي محروق. خف خف. بالك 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 بالك. غمض عيني غمض عيني غمض عيني غمض عيني. على بالك قادة تمربوح على بالك غير جيت ترى حبك. ما عندك ما دير بالضوء في النهار جمعي، ما كنت تشوف برا يا الليل رجع نهار يا جدك. خبي روحك بالك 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 بالك. هيا l'attaque l'attaque l'attaque. attaquez سامي attaquez سامي attaquez سامي attaquez. تيري تبدل. قادة ما جبت لا الشيطان لا triple canon، ما جبت ال volcan، ما جبت والو معاك. double bombe. كيف ناتاكيو كيف تاتاكي؟ الهواريه عطاتني نواله، جيت تسمع مع خويا جمعي. هاي وينه؟ نواله. هيا طرطقها عليهم طرطقها عليهم طرطقها عليهم قادة. ايه مزية. الحمد لله يا ربي كي جات تريسيتي. اسمح لي برك عمي عزوز، لازمني طوايلك الجرح. على بالي على بالي، راكي عارفه jamais جوزت مولود كيما هاد العام، فيه واحد l'ambiance عجب يا محاينك. واحد l'ambiance هاي برا هايلة. عجباتك؟ fort. باين en tout cas، باين بلي راك ميت بالفرحه. خليتهم كاع بليساوك هكا بالعقل. ها normal، ما راناش نحتفلوا كل عام، راهي مرة في العام، وهذا راه مولود ماشي حاجة normal ولا. هادي double bombe ترفقت على يدي على بالك. انتوما ما ديروش المولود؟ لا لا نديروا المولود عمي عزوز، ماكش تشوفني انا راني في عز الاحتفال. دايرين بيا les blessés الله يبارك. وعمي عزوز هباك وجهك راهو كي راس الكبش نهار العيد. هذه تاع الفرحة هذه يا ماذا بيا انا ما اخترش بك. والله برك لو كان تاكتيفي لي برك كيف باش ها باش نخرج، مازال عندي شوية تاع les fusils، قلت بنادم يسر بيهم راك عارفه. ما ندعرتش عمي عزوز، مازال ما مسيتكش. استنى استنى استنى. اسمعي وقيلا خلاص حابين نحبسوا، راهم خايفين. شوفي شوفي هم راهم داو هزوا drapeau blanc. وردوا بالكم تقولوا بلي روندينا كي خلاص لنا السلاح. واه مازال عندنا النوالات. ها خبي ما تبهدلناش، خبي. تفاهمنا نديروا الهدنة. تخاف. هيا OK OK هيا خلاص غنقبلوا السيسي. هيا خبي هيا نروحوا، ردوا بالكم بالصحة. يبدو أن ليلة المولد النبوي الشريف تأبى أن تمر دون أن تترك آثاراً عميقة. لقد كان الاحتفال في هذه السنة صاخباً ومدوياً، حيث تم إحصاء المئات من الجرحى من جراء المفرقعات والألعاب النارية. لمزيد من التفاصيل نربط الآن الاتصال مع زميلي سليم شبعنا من القرية النائية، قرية المدرقة. ألو سليم، قرية المدرقة. نعم زميلي عبد الكريم، نحن هنا في قرية المدرقة. جيب لنا جيب لنا. ما عليه، حضرنا بكم حالة الجماعة. احنا ثاني. يذكر يبدو أن الناس هنا يحبذون الاحتفال بطريقة مختلفة تماما عن باقي أنحاء الوطن. كان معكم سليم شبعنا من قرية المدرقة. هذو على بالك هذو مساكن ما يكونش عندهم الشيطانه كيما احنا باش يقدروا يحتفلوا يعني بالمولد النبوي كيما لازم الحال. صح راهم غبنا مساكين. غبنا برك مساكن. الله يحسن العون. امين امين. كملي خيرك مريم، ديري معايا. معليش. انا ثانية. معليش. طمينا يما. دوك نمدلك. انا ثانية. سلبي لي كازوز. دوك بنتي. هي غادا خلاص بزاف بزاف محمد سيدي، وين غير انا ثاني انا ثاني، هذه راهي l'estomac ماشي concasseur. هذا مولود نبي يفرح بينا من مكة للمدينة، صلوا عليه صلوا عليه. اسمعوا شو صار في هاد الدار؟ ولي نشوف واش راكم دايرين في عمارتيكم؟ ما تقولوليش برك طرطقتوا المحارقه هنا. لا لا ما نقولولكش. احنا قاعدين برك هكا بنتي، انا قلت نروح نحل شوية تقاسم باش يضربني الهواء، انا حليتها بنتي، واش نقول لك؟ رافال تاع محارق، تعرفي رافال داروا فينا حال هكا، حبوش كاع يحبسوا. وهادوك واش راهم يديروا عندك؟ هذا يا بنتي واحد جريت موراه حيته له، heureusement بنتي، كان راح كان معول هذا كاع راح يرميها في الضرب باش يكلاطيها. عباك الناس هادو هبلوا. هبلوا. هبلوا صح، والله العظيم غير هبلوا. على بالك بابا ال cabinet معمر ب les blessés، حرت منين نرقحهم، دمومات، الناس طايحة، الناس نايضه، واش صرا في هاد البلاد؟ بنتي انت لا ترقعي فيهم، خليهم لا ترقعيهم، خليهم كيما راهم. راهم فرحانين بمولود بنتي ساره. ها خليهم يزهاو، ما فيها والو هذه. ماشي هكا اسمح لي. ساره قولي لي وين جبتي في ذاك الكرتونه بنتي؟ يا خالتي بوعلم شوفي، هادو كامل نحيتهم من les blessés اللي جاو عندي، حتى عمي عزوز معاهم. تجيك في بالك بابا؟ ما تجيش. شوفوا شوف بابا، شوف الناس باش تلعب، الناس ما لقاتش الماكلة، وشوف ناس وراي ترمي دراهمها، ها يلعبوا بالنار. تجيكم في بالكم؟ تجيش في بالنا كاع، تجيش في بالنا. هبلوا لو كانوا moins بالنوالات يقولوا ما يضروش بزاف. صح انا عندي النوالات. ايه خبي قاعدة شركت مع حد بالها. ساره جيبي لي اسمه الانسولين. الانسولين ايه مازال ما درتش الانسولين بابا. وخلوني بنتي بالطراطك تاعهم هذو، خلوني. مازال تلعب بصحتك. ماينه فيكم. واو. شوف هادو تاع وسام بنتي، شدي شدي. واش نستنى؟ واش الجمعية هذيك تاعش قاعدة تجيب السنة كلش باش نعاودوا zéro zéro. ما تكلحوناش ما تكلحوناش. لا نديرو guerre sérieux d'accord، لا نديرو guerre. صحة مولودكم. صحة مولودكم. صحة مولودك جمع اكس جمع اكس، رد بالك دوطانا. ما شدهاش واش تدخلوا نضربوا دار على الارض نشوفوا كيفاش راهم يحتفلوا هذا العام بالمولود. شكون هذاك؟ قادوس واش جاي يدير تما؟ على بالكش بنتي، ياك هو كي العادة جا كاش ما يكرهني. جمع اكس واش الميراماكس؟ هاك ابعث له هادي من عندنا تاع المولود. فكرة ما يفكرك في الشهادة. شوف واش راهو جايك قادوس. صحة مولودك.